السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بداية الحلقة نبتدي بالصلاة والسلام على سيدنا محمد رسولنا الكريم. الأهلي يعبر منتخب السويس في دور ال 32 من كأس مصر. في مباراة كانت يعتبر من طرف واحد، ضغط من الأهلي ودفاع واستقتال من لاعيبة منتخب السويس، ورعونة واستهتار في تضييع فرص كتيرة من الأهلي، وفي كور كتير فيها سوء توفيق، وفي كور يعني اخطاء لعيبه عندنا. يعني المباراه بدات بضغط عالي من لعيبه الاهلي، وجات لك كوره انفراد في الدقيقه السابعة يضيعها كهربا، والحارس صدها بطريقه يعني حلوه. يعتبر الحارس برضو من نجوم المباراه مع حسين. حسين اللي نزوله حسين اللي نزول لعيبة جنبه فادته كتير، واللي هي الكور اللي جات له يعتبر كان بيتعامل فيها بطريقة كويسة. وجات لنا كذا كذا فرصة، بس استهتار ورعونة كتيرة، خصوصا كهربا لوحده أصلا مضيع يجي حوالي 3 فرص. وكان عندك طاهر كان مختفي لما نزل عبد القادر ونزل محمد مجدي قفشة. الفرقة لعبت كرة هجومية أكتر، وبقى فيه يعني مساحات كتيرة، وبقى فيه تمريرات. و ونزول القندوسي اللي عمل اسيست عالمي النهارده لما نجيله. بس انت يعني كان قدامك المباراة تنهيها بدري بدري وتريح لاعيبتك. بس احسن حاجة النهارده ان مستر مارسيل كولر قدر يريح علي معلول، وصحيح اللاعب خالد عبد الفتاح او محمد هاني يعني كانوا بيبدلوا في الناحية، بيلعب باك يمين وبيبدل باك ليفت وكده، يعني حاجة كويسة. وخالد عبد الفتاح في الدقيقة 46 ده عرضية هايلة ممتازة على راس حمدي فتحي، بس كانت الكرة فوق العارضة. وكان في سوء توفيق واستعجال كتير، فرصة كده جت لكهربا، محمد هاني لعبها له سولو لوب كده عالمي، لعب على طول حاططها في السماء. وجينا بقى نيجي بقى لحنجلة عبد القادر. بس أول مرة الحنجلة يعني تيجي بفايدة، يعني الكرة حنجل بيها زادت منه، جات للقندوسي اللي من أول لمسة ودى حسين على طول، اللي قام راكنها ركنة معلم يعني بصراحة. وأحلى تجديد ده ولا إيه يعني؟ آه، اهم حاجه في النص بس الحلقه تدعمني بلايك، ولو انت جديد يعني سبسكرايب، يعني يدعم كده يا حبيب اخوك. نيجي بقى اللي بعدها حسين. جات له كرة ممتازة محمد مجدي قفشة، رقص واحد واتنين وقام لعبها الكهرباء في مساحة. هو يعني يعتبر بطأ فيها، وكمان ركنة يعني خلى المدافع قطعها منه. انت كان قدامك كذا كرة تنهيها كويس وتخلص المباراة دي 4-0 مرتاح، وتريح نفسك بدري بدري بدل وجع الأعصاب اللي انت عملته لعيبتك ده. وفي حتة استهتار اللي هي في تضييع الفرص دي يا جماعة، لازم يعني الأهلي يعالجها، ولازم يعني يعتبر نجيب مهاجم قناص بصراحة يعني. ولازم انت اللي هي من أنصاف الفرص انك تخلص يعني في اما انت تجيب جون والتاني والتالت، انما انت تضيع المباراة لحد الدقيقة 82 وتفضل 1-0، ده حاجة يعني حاجة اخر قرف. في نهاية الحلقة مليون مبروك للنادي الأهلي، الفوز، وعقبال الفوز بالبطولة بإذن الله. آه، وعقبال اللي جاي، ونعالج الأخطاء ونركز اللي هي في نهاية الفرصة أحسن من كده.